وزير خارجية مصر بيقول لك مصر تجدد رفضها التام لأفكار التي تتردد حول إنشاء مدينة خيام على جنوب قطاع غزة. دي طبعا مدينة غزة اللي بيعملوها إسوة بمؤسسة غزة الإغاثية اللي هي يعني بيقتلوا فيها الفلسطينيين. فطبعا الكلام اللي بيعملوه دوت عايزين يحشروهم على الحدود علشان يدخلوهم فين؟ على سيناء، ويبقى كده نفذوا الجزء الأول من صفقة القرن. طب ما هي صفقة القرن يا عبد العاطي يا حرامي السجاد، السيسي موقع عليها في 2018 وملامحها ومبادئها موقع عليها الجاسوس الأولاني حسني مبارك في 2009. واول بنود صفقه القرن ده انا عرضت لكم يا جماعه بنود الصفقه بند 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 بند، بس سبحان الله امه اقرا تحولت لامه من الحمير لا تقرا. هي مش اول بند في صفقه القرن لما سيدك كان ماسك البلوره المنوره مع محمد بن سلمان وبتمويل سعودي من سلمان وابنه، تنازلكم عن مياه الشرق المتوسط، تنازلكم عن تيران وصنافير، الأراضي اللي كان منحها أيام حرب العراق حسني مبارك لأمير الكويت وأمير البحرين في جنوب وشمال سيناء، هم مضوا هم كمان ان هم موافقين ان هم يتنازلوا عنها عشان كل دي هتكون مع مدينة نيوم مشروع صفقة القرن. انت مش عارف ان الفلسطينيين الامريكان ممضيين السيسي على صفقة القرن مع بقية الحمير العرب اللي بيقولوا عليهم قادة عرب، وخاصة تحديدا بتوع الخليج والسلطة الفلسطينية ومحمد دحلان، ان القضية الفلسطينية اول بنودها واهم بنودها تصفية القضية الفلسطينية، إعادة توطين واندماج المواطنين الفلسطينيين، هيبدأوا بفلسطينيين غزة وبعدين هينقلوا على عرب 48 علشان كل دول يعاد توطينهم في الدول المجاورة، مصر سوريا لبنان الأردن، ويندمجوا يعني تدخل كده زي الإسفنجة تمتصهم الكتلة السكانية اللي موجودة هناك. وموضوع سينا ده هيكون هب مؤقت كده لتوزيعهم. وانت عارف ان صفقة القرن البند الرابع فيها تنفيذ مخطط هرتزل، منح أرض سيناء والناحية التانية مدينة نيوم السعودية للصهاينة كوطن لهم قبل قيام دولة إسرائيل اللي هي من ايام من ايام سيدنا موسى. يعني صح كده يا عبعاطي؟ يا عبعاطي انتوا بتسرحوا بمين يا عبعاطي؟ انتوا لو بترفضوا توطنوا المصريين هناك مش تهجروهم يا عرس.